وصل على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوارحي وهب لي الجد في خشيتك السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المرسلين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا علي أكبر. السلام عليكم يا علي أصغر. السلام عليكم جميع شهداء ورحمة الله وبركاته. وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة السلام عليك يا أبا الفضل العباس. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا باب الحوائج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسوء ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبر الجن والإنس من أعداء